السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، ونتمنى هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال. هذا الفيديو هذا خاص بالتكشيطه والقفطان المغربي، يعني الفيديوهات اللي دازو خاصين بالجلالب، هذا خاص بالتكشيطه المغربية والقفطان المغربي. كيف ما كتشوفوا هاد التكشيطه هذه ديال الثليجه، تكشيطه زوينة، اللون في اللون، يعني باش القفطان ولا الفوقاني لون رائع، حتى الفوقاني خفيف، وكيف ما كتعرفوا الثليجه خفيفة. هنايا في هاد شكيلات متنوعين، الوان متنوعة، نفس الخدمة ولكن فيه الالوان متنوعة، موديلات زوينين، قفيطنات خفافين مطروزين، فيه لوينات رائعين. هاد اللوينات هادو شوفوا كيحمقوا، فيه حتى هاد اللون هذا، مازال عندنا فيه لون اخر هذا عاوتاني. المهم الوان رائعة وتشكيله متنوعة غتشوفوا في هاد الفيديو هذا. هذه حتى هو الثوب الثليجه، يعني خفيف، راكم كيف ما كتعرفوا الثوب ديال الثليجه تيكون خفيف. شوفوا كيفاش داير، الثليجه غزاله خفيفة، كيجي مع جميع الاذواق. حتى هذا الثليجه غزال، شوفوا هذا خفيف، فقط للاستفادة فقط. هاد الموديلات اللي سنحط لكم للاستفادة فقط. هاد الموديل هذا عاوتاني كنحط لكم كيتلبس هذا مع الجين، كيجي حتى هو منبت اولا كيجي غير بحال الشكل ديال سميتو جبادور اولا سلهام، ولا كيجي مفتوح. عندنا عاوتاني هاد التكشيطه هذه في ال orange، شوفوا اللون غزال تيحمق، مع المضمه مع الاكسسوارات كاملين تاع اللبسه، يعني تاع التكشيطه كيجي غزال هاد اللون هذا ال orange. شوفوا لي عاوتاني هاد الثوب حتى هو هذا تليجه مع القفيطين، شوفوا التحتاني كيفاش مخدوم مع الخدمة ديال المعلم. الثوب كيف ما قلت تليجه، اللوين صيفي، اللون بارد صيفي، الخدمة متقونه، مخدوم بالصم، مخدوم بالصم يعني بالسقلي، مخدمه رائعة ديال السفيفه، عين عقده القفطان حتى لتحت كيف ما كتشوفوا. ولكن التكشيطه كيف ما كتعرفوا كتكون محلولة من القدام، يعني التكشيطه النص ديال التكشيطه كيكون مخدوم عين عقده. هذا كيف ما كتشوفوا تكشيطه في الزيتي، حتى هي زوينة في هذا اللون هذا، مخدومة بهذا اللون يعني بالباج، حتى هي جاية راقية، جاية زوينة. شوفوا لي هذا اللون ديال هاد التكشيطه هذه بالتاج، لالا تاج الملكي، بنات المملكة ضروري يكونوا لابسين التاج. شوفوا لي الاناقة والنخوه كيفاش دايرة. فيديو تكشيطه زوينة صراحة. شوفوا لي عاوتاني هاد التكشيطه هذه ازرق، هذا بلغوه يعني كيف ما تنقولوا ازرق ملكي، منبت كامل. شوفوا كيفاش منبت غزال، جاي راقي حتى هوايا. متقال بالخدمة. شوفوا لي عاوتاني هنايا هاد الشكيل هذا وهاد القفيطين، يعني تشكيله كل واحد وشنو تيبغي يلبس، تشكيله زوينة ومتنوعة. هذا هنا قفطان خفيف، يعني كيف ما كتشوفوا مخدوم من السطوق، ثوب جوهره حتى هو زوين، مخدوم خفيف. يعني مع هذا الصيف هذا الثوب ديال الجوهرة كيف ما كتعرفوا تيكون خفيف وتيكون نازل، تيكون زوين بزاف. شوفوا لي عاوتاني هنايا هاد التكشيطه هذه، النخوه والجمال والاناقه. شوفوا لي الخدمة كيفاش متقونه، صراحة الموديل كله زوين، والموديلات اللي نزلت لكم كاملين اليوم رائعين. شوفوا لي التكشيطه، اللون في اللون الازرق غزال تيحمق، مخدوم بال dégradé، ما فيهش الخدمة ثقيلة، فقط ال dégradé باش مخدوم. شوفوا لي عاوتاني هاد التكشيطه هادي، شوفوا النخوه وشوفوا الاناقة، قالتها احلام، تعلمنا الاناقة من اميرات المغرب ومن بنات المغرب. كتعرفوا الفنانة احلام، يعني كلشي تيعرفها. شوفوا لي هادي تكشيطه في الكرونه، مخدومة اللون في اللون، راقية مع الزربيه المغربية. شوفوا لي عاوتاني هاد اللون الراقي، هاد اللون تيحمق، لون صيفي زوين بزاف. موديلات كاملين راقيين. شوفوا هاد اللون، هاد اللون هذا انا حمقني، هاد اللون كيهبل كيهبل، هاد اللون هذا. صراحة واعر زوين بزاف، وتا نازل وتا هو مخدوم بالباج وجاي غزال، جاي غزال غزال. شوفوا كيفاش داير. شوفوا ليا الثوب تليجه، هذا اللون ال orange بارد مع الثوب نتاع تليجه، حتى هو غزال. تليجه دائما كتجي راقية. هاد الموديلات خاصين باثواب تليجه. هذه تليجه. شفتوا كيفاش دايرة غزاله هذه. انا المهم اللي الموديل اللي ما نقول الموديل اللي بان غنقول لكم غزال تيهبل، لحقاش راه ما كاينش ما احسن من القفطان المغربي والاناقه المغربية. موديلات كاملين رائعين، واحد تيحنت في موديل. شوفوا ال gris عاوتاني، موديل في ال gris خفيف حتى هو تليجه. شوفوا النخوه، الاناقة، دوك الشمارات، كلشي تيجي غزال. هذا قندوره بلديه مخدومة نص طوق، مخدومة الكمام والفتيحات، مبردات هي للصيف، موديل غزال وراقي. هذه تكشيطه موبره مع الثوب ساتان، موبره غزاله كتحمق حتى هي. موديلات زوينين. شوفوا لي هاد القفطان يا لاله، وشوفوا لي هاد القفطان في الموف، غزال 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 هاد القفطان هذا. شوفوا كيفاش داير هاد الموديل هذا هو اللي داز. المهم الموديلات كاملين ديالنا غزالين تيهبلوا. نتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو وتدعموني ب like والاشتراك. اللي مازال ما اشتركتش في القناة تشترك وتفعل الجرس باش يبقى يوصلكم اي جديد فضلا وليس امرا. موديلات كاملين زوينين. المهم هذا الثوب كيف ما قلت ديال التليجه. هاد الفيديو اغلبية فيه الموديلات نتاع التليجه كاملين زوينين. ما تنساوش ال like والاشتراك وال partage البنات. والفيديو راه مازال ما كملش، كملوا الفيديو حتى الاخر، تلقاو موديلات زوينين وموديلات راقية. انا متاكدة غادي ينالوا الاعجاب ديالكم كيف ما عجبوني انا. وما تنساونيش بالتعاليق، حتى ما عجبتكم شي حاجة ما تنساونيش بالتعاليق، حتى التعليق ديالكم كتهمني. اي تعليق كنجاوب عليه كيف ما بغى يكون. وفقط هذا الشيء هذا كنشرو باش نعرف بصناعة بلادي، الصناعة المغربية في التكشيطه والقفطان والجلابه المغربية، لا غير، يعني للاستفادة فقط. هادو هما الفيديوهات ديالنا ديال اليوم، نتمنى يعجبوكم. انا متاكدة انهم غادي يعجبوكم. المهم ما نطولش عليكم، الفيديو ديال اليوم هو هذا. نتمنى نلقاكم على خير وبخير في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.